première année درس ليكواسيون ولا ليكواسيون ماهوش جديد عليكم ديجا تعرفوه من 9 احنا سنين برسك نعاودوا فيه بون ايكواسيون كلاسيك عاديه ما نعرفش انا نعطيك 3 اكس ايغال 1 دومي قداش اكس تروفي اكس نعرفوا بكلنا من 9 اللي هي سينيفي كو اكس ات ايغال 1 دومي سور 3 معناها سور 3 سور 1 معناها 1 دومي فوا 1 سور 3 معناها ليكس ايغال 1 سور 6 سايي طلعناه معناها كي نعوض ليكس هذا بهاك 1 سور 6 نضربها في 3 مش تخرج لي نتيجة 1 دومي هذا المفهوم تاع كلمة ايكواسيون انكونو تلقاه مي الأهم هو الأنواع متاعهم فالايكواسيون اللي عملناها توا اللي دو لا فورم A فوا إكس إيكال B دونك قينا الإكس متاعنا هو B سور A كلكو سوال B كسر ولا نيجاتيف ولا اللي تحب انتي كلكو سوال A زاد ريال بالطبيعة تخرجوا كلمة تعمل هكا وبيان سور عنا أنواع وأشكال يعني هي كي نكتبها سولا فورم A X بلوس B إيكال 0 حتى هكا زادة أنا خاطر حاجتي بالإكس هو لانكونو باش نتحصل على الاكس اني نعمل ا فوا اكس ايغال موان بي موان بي تمشي لغادي تولي بالموان اكس ايغال موان بي سور ا نقسم على اللي هوني ديما دون تو لي كا كل شيء نعرفوه من نوفيا باش نعطيك دي زيكزامبل من لي زيكواسيون العاديين تو الساهلين الكلاسيك دايوغ بكلهم باش يرجعوا هكا يعني حتى باش نقراوهم بعديك باش يرجعوا للعاديه للاولى بالكل مثلا نحطوا الا هذاك مثلا موان 5 دومي فوا اكس تحط البي باش نجيب لك اي حاجه بلوس 7 تيير ايغال 0 ديما ترجع للاصليه اللي قريتها لك من الاول موان 5 دومي اكس ات ايغال موان 7 سور 3 و سينيفي اللي اكس ال ات ايغال موان 5 دومي تهبط لوت موان 7 تيير سور موان 5 دومي اللي هي موان 7 فوا 3 fois 2 sur 1 moins 5. Yosewi, moins 14 sur moins 15, معناها 14 sur 15. C'est ce que c'est l'x. C'est la manière standard. Nous allons prendre un x dans les équations qui sont de ce type. C'est la manière c'est automatique. Exemple, مثلا, nous allons mettre 5x plus 2 fois 8x moins 1 égale 0. Et ce que bon, je ne sais pas si c'est un produit. Chose fi chose. Kif chose fi chose égale 0. واحدة فيهم صفر اوتوماتيكمون معناها يا ا جيني زيرو يا اما بي جيني زيرو شو نقول مال نقول سولا سينيفي كو 5x بلس 2 هي زيرو او بيان 8x موانز 1 هي اللي تجي زيرو يعني سا سينيفي اللي 5x ايغال موان 2 ولا هذه شنو تعني تعني 8x ايغال 1 سولا سينيفي يا اما x ايغال موان 2 5 او بيان x ايغال 1 8ème. نقول مالا اللي مجموعة الحلول l'ensemble de solutions dans R bien sûr فما زوز إمكانيات اللي هما moins 2 5ème 1 8ème donc كي نلقى produit جوذي تاع deux équations راه واحد فيهم نول حتى كي يجيو ثلاثة نجم نلقى ثلاثة حلول إكزامبل آخر x plus 3 sur 3 plus x plus 5 sur 5 égale x moins 2 sur 15. Bon, حتى هذا زاد ساهل برشا. هو ساهل برشا برشا. علاش؟ خاطر مش يرجع كيما الأصلية اللي قلتها لك من الأول. Il suffit de faire le même dénominateur. توحيد المقامات هذه لازمها تولي فوا 3 باش توليو كلهم على 15. مالا هذه زاد نضربها فوا 3. قولوا هذه مش نضربها فوا 5. مالا حتى هذا القوس رد بالك تحط القوس نعم فوا 5. وليش المقامات الكلهم سور 15؟ أوكي تولي عندي مالا. 5x plus 15 خدنا في النشر هنا تو سور 15 plus كيف كيفش نشر نشر هنا 3x plus 15 سور 15 égale x moins 2 سور 15 اللي هي تعني باش نوريك كيفاش نحيك المقام هذاك عندي الحق جات ورا طول 5x plus 15 plus 3x plus 15 le tout sur 15 est égal x moins 2 sur 15 يعني x-2 تجي من هنا تولي لك إلا x-2 سور 15 إيكال 0 يتوحد المقام الكل دينوميناتور الكل تا عندي A سور 1 ريال إيكال 0 بالطبيعة الـ A هو 0 مش الـ O تاني هو 0 معناها كل مقام ذاك اللي هو ريال كأنه مش موجود هذاك علاش كيبدا عندك دينوميناتور ريال مقام ريال تنجم تنحي من الأول il suffit من الأول وحد المقامات مع ميز أو ميم دينوميناتور بعديكا تشطبو نحل الأقواس نرد بالك كي نحل الأقواس نحترم فمش علامة موا قدام واحد من الأقواس نرد بالك من هذه
دونك هاني حليت القوس، هاك تشوف فيا كيفاش، كي فما بلوس قدم القوس ما غيرت شي. دونك توا موا اكس بلوس دو، هذه خاطر فما الا قدم قوس، نلمد اللي بالاكس هذوما. دونك ش عندي 8 اكس موا اكس 7 اكس، توا اللي بلاش اكس بلوس 15 نزيد لها بلوس 15 نعملها بلوس 2، نجمعهم نلقى بلوس 32 ايجال 0. رجعناش الى الاصليه اللي بدينا بها من الاول، تو رجعنا لها. اش باش تعطينا هذه؟ باش تعطينا 7 اكس ايجال موا 32 اكس ايجال موا 32 سور 7. هاك طلعنا الاكس. مازلنا في لي زيكواسيون، مازلت ما دخلتش بك في لي زينيكواسيون. لي زيكواسيون خاصة العام الجاي يمشي يكبر الدرس هذايا، ولازمك تخلص منه من توا، وبقد ما هو يقدم انت تقدم معاه، خاصة يعطيهم الصحة اللي بداو من النوفيام، خدموا في النوفيام برشا برشا، برافو. نواصلوا في لي زيكزامبل. باغ اكزومبل جو في تو دوني 3x موان 1 au carré égal 9. Donc 14 là من الاول كانك مستني نفسه معدي 9 بالكدي طول باش تلحق، كانك اول مره تقرا ايكواسيون مش تخمم برشا باش تلقاها. 3x موان 1 au carré 9 هذه تجي من غادي تولي موان 9 égal 0. ال 9 نعرفوها تطلع 3 au carré، معناه ولا عندي لو فامو برودوي رو مارك كامل ا او كاري موان بي او كاري اللي هو يخرج لي ا موان بي فوا ا بلس بي. مي لا نكتب 3 اكس موان 1 ال 3 في 3 اكس موان 1 بلس 3 ايغال 0 اللي هي تخرج لي 3 اكس موان 4 فوا 3 اكس 3 الى 1 قداش بلس 2 ايغال 0. رجعنا للإكزامبل اللي قبلها اللي تعلمناه، تعطيني يا إما 3x موان 4 إيجال 0 أو بيان 3x بلس 2 إيجال 0 اللي هي تعطي 3x إيجال 4 أو بيان 3x إيجال موان 2، معناها x إيجال 4 سور 3 أو بيان x إيجال موان 2 سور 3. Conclusion, زوز حلول هما 4 sur 3 و moins 2 sur 3. دونك ديما نحاول نرجع ليكواسيون الوحدة نجم نحلها، فهمتو؟ باستعمال المات اللي قريتو الكل في الكوليج، ليكواسيون بتاعي نرجعها وحدة ساهلة. اكزامبل اخر، مثلا valeur absolue de 2x moins 1 est égal 0. بون، كي يبدا valeur absolue de a égal 0 راهو معناها a هي ليغال 0، اوكي؟ هذا يعني أن 2x موان 1 هي ليغال 0، معناها 2x إيغال 1، معناها x إيغال 1 سور 2. باهي ما نحطلكش 0، هاو نحطلك موان 2، شو تقولي أنت؟ شنو الحل لاي؟ تقولي امبوسيبل، ما تجيش، فالور أبسولو ما تخرجش، نيجاتيف 1، معناها ليس دون إيغ هاذي باش تعطي أونسومبل فيت، هاو نحطهولك بوزيتيف تراه بلوس 2 هاي. تقولي انت هيجي الدخلاني هذاك يكون يا 2 يا موان 2، 2x موان 1 ايغال 2 او 2x موان 1 ايغال موان 2. معقول، خاطر فالور ابسولو دو 2 تخرج لك 2 هذيك، والفالور ابسولو نتاع موان 2 تخرج لي زاد 2 هذيك. نشدها كقاعده مال الفازه هذي، تبدا فالور ابسولو ايغال رقم موجب ريال موجب بوزيتيف، راهو الانتيريور نتاع الفالور ابسولو يكون ايغال هاك الريال هذاك والا الا نتاعو لوبوزي نتاعو. اللي هذه elle signifie les 2x égale 2 plus 1 معناها 3 ou bien 2x égale moins 2 plus 1 معناها moins 1 signifie x égale 3 sur 2 ou x égale moins 1 sur 2. هذوما هما الحلول، s dans r égale 3 demi moins 1 demi. Exemple اخر تراه valeur absolue 2x moins 1 est égal valeur absolue نتاع 4x plus 3. بون اللي شنو تعني تراه؟ فالور ابسولو نتاع حكايه قال فالور ابسولو نتاع حكايه، تقولش عليهم قد تقدم بيناتهم موا افون، مي لا يعني انه يا اما يا اما اللي في الفالور ابسولو الاول ال ا يساوي اللي في الفالور ابسولو الثاني ال بي، وينجموا زاد يكونوا اوبوزي. راهو انا ا يقال موا بي نجم تكتبها بي يقال موا كيف كيف، مي لا كالكتيبه هذيك ال سينيفي اللي يا اما 2x موان 1 هي بدا تساوي بالضبط 4x بلس 3، هذاك علاش فالور ابسولو نتاعهم كيف كيف، او 2x moins 1 égale moins 4x plus 3. Donc, nous devons faire le choulou. L'oula, je t'attends, rajout classique. 2x moins 4x est égal 3 plus 1.
نورمالمون فقط بيا شنو عملت، هذه جبتها بعد 2x وهذه جبتها بعد 3، اللي بالاكس وحدهم والنوامر وحدهم. او بيان نتعدى للكا الاخرى، او بيان اش تعطيني هذه 2x موان 1 ايجال الساعه نحط موان 4x موان 3 نحلقوا اسقبال. ومن بعد ديكا هاك الموان 4x تولي بلوس 4x من غادي، وهاك الموان 1 تولي بلوس 1 من هاك. معناها اش عطاتنا؟ الموان 3 بلوس 1 هذه تجينا موان 2، و 3 بلس 1 هذه تجي 4، 2x موان 4x هذه تجي 2 موان 4 موان 2 معناها موان 2x، و 2x بلس 4x هذه تجينا 4x صلح تجي 6x، معناها x يقال 4 سور موان 2 اللي هي قداش؟ الى 2، او بيان x يقال موان 2 سور 6، يعني قسموا مع 2 من هنا وعلى 2 من هنا موان 1 سور 3. هاكم الحلول متاعنا. بمفهوم تاع المات يلزمك تكون تعرف اللي كي تعوض هوني بالموان 2 وهوني بالموان 2 باش تلقى نفس الرقم نفس الريال نفس النتيجه. معناها جربها تدرى واحد اش عطيك 5 الاخر اش عطيك 5، كي نعوض بالموان 1 سور 3 كيف كيف زيد تحسب هوني تحسب هوني باش تلقى نفس النمر. هذيك الطريقه باش تثبت روحك صحيح ولا تحط اس دون ار ايتيغال موان 2 اي موان 1 تيغ. خلينا ناخذ واحده عملناها في 9 مثلا 3x moins 1 4x plus 1 est égal à 6x moins 2. Bon, premier réflexe, qu'est-ce que je fais? Je vais avoir 3x moins 1 fois 4x plus 2 moins 6x moins 2 est égal à 0. Tu as fait un réflexe qui est capté l'existence d'un facteur commun. Maintenant, je t'appelle la factorisation. Bon, ça se voit bien. Il faut ma 3x moins 1. Là, je me touche. Allez, à la hâte. Hâte 6x moins 2. Hévika. Hot le moins CA. Tcharaj 2 en facteur. Men dekhil tukhod luk 3x moins 1. Khan kam l'ektib l'ektiba. Elle incite à mon côté. Qu'est-ce que j'ai eu alors? J'ai eu le facteur. Héda. Il y a yukhraj. À la barre. Hop. الكتيبة هيك تساوي 3x موانز 1 فوار. نهبط الحاجات اللي فضلت بعد ما نحيت الفاكتور اللي هي الحاجات اللي فضلت 4x بلس 2 موان 2 خرج 0. بون لاحظ اللي بلس 2 موان 2 عطوني صفر نحيهم تقعد لي فوار 4x. ملا وليت لي ايكواسيون سهل على الاخر. الوغ اش تعطيني هذيا؟ تعطيني اللي هي اما 3x موانز 1 ايكال 0 او بيان 4x égale 0. Lola, tati, 3x égale 1. Fénia, tati, x égale, bon, 0 sur 4. Hein? Manez, fer. Juste Lola, nechev menha, 3x moins 1, tati, x égale 1 tiers. N'thassel à la n, tija, emma 1 tiers, emma 0. Et de moment, houloul, fi r. Nechev mouahda, fi x au cube, tra. X au cube, plus 8 égale. X plus 2 fois x carré plus 5. Bon. Si nous disons que nous sommes tous les deux, nous allons faire ça. B. C'est ça. Si nous avons un facteur commun, nous allons factoriser. Nous factoriser. Mais la factorisation est très simple. Allez. Je fais belle 8, il y a 2 au cube. Elle est très bien. Je vais vous faire une fois. Et si nous avons normalement, tout le monde le sait. Normalement, tout le monde le sait. La chatter, nous allons écrire les produits remarquables et les cubes. Ah, les habits de faire la dîme A plus A au cube plus B au cube, tati A plus B fois A carré moins AB plus B carré. Bon, tu dois l'apprendre par cœur. Alors, nm fait tatini x plus 2 fois x carré moins 2 fois x plus 2 au carré. 2 au carré tati 4. On a un peu de temps, et V moins x plus 2x carré plus 5 égale 0. Signifie le facteur commun, il est là. Le voilà. Il y a eu un facteur commun. Ou le hajet li fuzlat ba'd men hit le facteur commun. N'a pas ta fil mu'aqaf hadhiya. Nabdaou bil x carré moins 2x plus 4. Ba'd elle القوس اللي فوزتو x carré plus 5. Ou bien qui tabda fama elle ماذا بك تخلي القوس مسكر. فستر اللي بعده حل القوس نتاعك. Moins x carré moins 5 égale 0. Tawil, zemni, n'khtasr hedeya. Awa la haja la haja, il y a l'x carré, b'shnoha.
ايش قعد؟ موان 2x قول 4 موان 5، 4 موان 5 تجي موان 1. دونك نركح القواسم تاعي، شو وليت لي هذي؟ رجعنا نفس الحكايه السهله اللي هي x بلس 2 ايجال 0 او بيان موان 2x موان 1 ايجال 0. تعطيني بالطبيعه x ايجال موان 2 او بيان موان 2x ايجال 1 اللي هي تعطي اللي x ايجال موان 1 دومي. دونك الحلول هما هذو. فوالا جرب بدل لي زيكس بيكم تلقاها صحيحه. حق نتاع عربي مازالو برشا، اما نخير نتعدى لي زينيكواسيون بالطبيعه للتابلو دو سيني. ما تنساش تخدم بوكو ديكزيرسيس. فيديو بارتي 2 باش تلقى فيها تابلو دو سيني ولي زينيكواسيون.